كاديميا.n KADEMIA موقع تعليمي عن بعد التلامذة توانسة من 7e année de base الباك من 7 سي البكالوريا دونك يدخل التلميذ يعمل انسكريبسيون غراتويت يلقى دي ميليي دو فيديو دو كور دي زيكزارسيس انتراكتيف الانشطه التفاعليه لي سيري كوريجي ويلقى لي ريزومي نتاع لي كور نتاعو عندنا زادة اون بلاتفورم بور لي بارون معناها الولي ينجم يشوف لي رابور نتاع صغيرو اترافيغ الموقع نتاعنا نجمو نشوفوا التلميذ شنو لي بوين فور ولي بوين فيبل نتاعو فاش قوي وفاش ضعيف وقتاش قرا اكسيتيرا دونك خنفصلوا لي بارون دونك اللي يسمعوا فينا دونك اي صغير في الكوليج والا في الليسي دونك ينجم يدخل على السيت هذايا شنو يكري ان كونت ولا فيشه ولا كيفاش وي يعمر لا فيش دانسكريبسيون يعمل لو كونت غراتوي ديجا عنده اون ماتيير اوفيرت 100% غراتويت في الكام نتاع الكوليج باغ اكزومبل عنده الفرونسي الماتيير فرونسي بلاج 100% علاش اخترت فرونسي بلاج هكا خاطر جينيرالمون فيها برشا بيزوان باهي داكور دونك حبيت تعاونوا لي الصغيرات كل نيفو قداش عنده من ماتيير entre 4 et 6 يعني les matières principales surtout oui donc les langues ou le maths ou le surtout ça dépend من science oui باهي دونك هذا صغير يقيد ويقعد يتابع في الحكايات هذوما دونك في لي زيكزارسيس قداش من سيري ولا فما في حسابات ولا كيفاش لي سيري برشا عندنا اون انفينيتي تنجم تقول فما لي زيكزارسيس كوريجي عندنا زاد الانتراكتيفيتي هي لافونتاج الكبير نتاع البلاتفورم تاعنا سيتادير نجم يتفاعل مع استاذ ان ديريكت effectivement donc ينجم يبعث الاستاذ نتاعو ميساج sur la plateforme on a 7 jours sur 7 24 heures sur 24 وقت اللي يحير في اكزرسيس ما عرفوش يبعث ميساج للانسينيون نتاعو ومن بعد عنده سور رونديفو 8 fois par semaine يحكي مع الانسينيون نتاعو يتفاعل معاه en direct très bien ياخذ معاه رونديفو ويتفاهموا على وقت ويتقابلوا ويحكيوا مع بعضهم ويفسر له كل شيء سي كيما ليتود يعني كور بارتيكولير هذايا اون ليني اكزاكتومون باهي دونك هذه البلاتفورم قلت للصغار واللي بارون كيفاش يعملوا لي بارون الوغ بعد ما يعمل التلميذ الانسكريبسيون نتاعو الولي عنده لاكسي يمشي اكسي بارون يعمل انسكريبسيون يعطينا اسم ولده اللي انسكري سور لا بلاتفورم واحنا نعطيوه اكسي اون بلاتفورم ديدي 100% للولي معناها يدخل يحط اللوجين مود باس نتاعو نعطيوه ولده شنو قرا شنو ما قراش لي بوين فور لي بوين فيبل اكسيتيرا والحكايه هذايا بيونت فما فلوس فما لو فولي غراتوي اللي هو كما قلنا لا ماتيير باغ اكزومبل في الكان تاع الكوليج الفرنسي فما ساعات المات ساعات الفيزيك اكسيتيرا وفما كان يحب يلاكسيد لو باك 4 ماتيير كامل هي بارتير دو 30 دينار 30 دينار وكيفاش يشارجي الكونت نتاعو يشارجي فما سي اون كارت اغراتي كارت كيما نتاع لي زوبيراتور تليفونيك يمشي للمكتبه عندنا اون ليست دي بوين دو فونت على سيت الموقع نتاعنا كاديميا.n عندنا بليزيور بوين اون سونتين دو بوين دو فونت يمشي للمكتبه ياخذ لابونمون اكاديميا فما لابونمون على 30 دينار اللي فيه لي ريسورس نيميريك نتاعنا الكل بور لي 4 ماتيير وفما لابونمون على 60 دينار في الشهر اللي فيه لي 4 ماتيير زايد لي سيونس اون ديريكت متابعه اكثر من الاساتذه نتاعنا سيتادير قداش من ساعه في الجمعه اكثر يعني entre 8 و10 سوايع في الجمعه باهي دونك هذاك يعني ال 30 دينار سي جوست بور لي ماتيير برينسيبال ولا الماتيير قلت في ديك غراتويت ومن بعد اكثر من 30 هذيك للانتراكتيفيتي مع الاستاذ زايد اكثر متابعه كان عنده سؤال دونك قلت ما كوارتي تشريو كيما نتاع تليفونات دي كارت ريشارج ياخذها وسينو فماش كارت بانكير للناس اللي يحبوا ينجم يخلص افكتيفمون ديريكتومون على السيت نتاعنا بالكارت بانكير بايمون سيكوريزي 100%. Très bien. Donc, شنو نقولوا للصغيرات؟ نقولوا لهم يجيو chez Academia.n فما des cours de très bonne qualité معناها sont élaborés les enseignants وعندنا حتى des inspecteurs ils valident les contenus نتاعنا le contenu est très riche معناها ما فماش juste كان des vidéos يتصوروا des enseignants فما l'interactivité معناها التلميذ ينجم يقرا des exercices qui s'adaptent réellement à son rythme معناها التلميذ المتوسط ينجم يلقى روحه والتلميذ القوي ينجم يلقى روحه على البلاتفورم تاعنا. Très bien. Les parents ينجموا زادا ييكونوميزي شويه في الفلوس على خاطر لي كور بارتيكولير زادا يفوتوا اكثر 30 و 60 الف كان كل ماتيير يعملوا لها سورتو الجماعات اللي يقراوا باك السنه دونك ربي ينجح الناس الكل برافو على المبادره هذيا دونك كنا نحكيو على كاديميا دونك KADEMIA.n كي تحبوا تعرفوا بلوس دانفورماسيون ميرسي بوكو